نشوفو هاد ليكزامبل ديال اكزرسيس. عندنا واحد ترانسفورماتور، عندنا هنايا غادي الفيديو لي بون دو غريت، واحد الكوندونساتور، واحد التيوتسيونير. كيما شفنا العام اللي فات لأن هادشي كامل استعملناه باش نحاول واحد الطونسيون لي كتكون التيرناتيف، واحد الطونسيون لي كتكون دونك استعمل لي بون دو غريت بات لي طونسيون توجور بوزيتيف، يعني إليميني لي ديتيرمونس نيجاتيف. بالنسبة لاستعملنا هاد الكوندونساتور والتيوتسيونير، الكوندونساتور حنا بأنه كيديشارج مكيخليها ستوب، مكيخلي القيمة ديال الطونسيون تهبط للزيرو. بالنسبة للتيوتسيونير تلقى الطونسيون كونتيني. دونك هادشي كامل استعملناه باش نحاولو الطونسيون التيرناتيف لواحد الطونسيون كونتيني باش إلا ناليمونطيو بها هاد اليو جي تي ديالنا، باش هاد لي زامبولسيون باش نعطيوهم باغ اكزومبل هنا نعطيوهم التباشر زامبولسيون نعطيوهم الكاشيت ديال التباشر. دونك باش نديرو هاد نجيبو هاد الكاشيت ديال التباشر. دونك هادشي نشوفو المعطيات. عندنا M06 IP01 تاع الميكرو أمبير إي بي عرفنا هو الكورون ديال لو بيك، الكورون دو فالي في ديال طونسيون لو ديال في طونسيون دو فالي سي ريال مكتشف مع ميكروفاراد ماشي فولت. كنشوفو أول سؤال كالكيل لا طونسيون في واحد المراجعة خفيفة لهاد اليو جي تي. كنعرفو أن اليو جي تي هو السامبل ديالو، كيتكون مليمتر باس دو واحد الكيبالونس ديالو هو شنو؟ واحد الديود مع واحد ريزيستانس ار بي دو، هنا ريزيستانس ار بي ان، هنا عندنا باس ان، هنا عندنا باس دو، هنا عندنا ليميتر. حاجة أخرى كنعرف أن هاد اليو جي ديالو باش يكون باس خاص تكون في أ كبر تساوي من في تي سي ار بي ان. وهاد ال ار بي ار شنو كتساوي هنا؟ ديال ار بي ار إلا استعملتنا هنا عندي واحد طونسيون في بي، إلا استعملتنا ديفيزور دو طونسيون نلقاو بأن ار بي ان شنو كتساوي لنا ار بي ان سير ار بي ان بليس ار بي جوج فوق الطونسيون لي عندي داخلة. الطونسيون ديالي هي في بي بي، وكنعرفو بأن هاد ار بي ان زائد ار بي دو هو رابور 35 نعاودوها في العلاقة ديالنا. نلقى بأن في بي شنو كتساوي؟ وأن في بي كتساوي اي فا في بي، و بي هي هادي بليس طونسيون ديال ديالو. هذا السؤال الأول ديالنا. السؤال الأول شنو فيه؟ كالكيلي في بي. كتساوي بي كتدخل العلاقة هادي هي ان في بي بي بليس في تي، وهاد الفي بي بنفس الشكل. نورمالمون خاص تكون هي هادي. دونك حسابو درنا طونسيون هنا درنا هنا سي لا ميم شوز بحال أوبارلي. دابا هنا في بي معطيناش لينا ولكن خدمنا التيوزينير كيما شرحنا في الأول غادي على لاليمونطاسيون هاد اليو جي تي. دونك لاليمونطاسيون هاد اليو جي تي بهاد الشكل هذا هو تيوزينير. دونك نعاود هذا ان في زي بليس
PT. Et là, 0,6. VZ H PT là 0,7. Och, dit så visst jag på sidan 7. بالنسبة للسؤال الثاني la valeur de résistance R2 requiert pour obtenir une fréquence d'oscillation de F égale R cosine Hz. كنعرفو بأن la période d'oscillation تساوي هي R C إلى ديال 1 على 1 مع R cosine R عندنا ديما كتكون هنايا دونك نضربو في R2 وكنعرفو بأن F تساوي 1 على T غادي ندمجو هاد العلاقات في جوج شنو غادي يعطينا تلقاو بأن F على 1 sur R2 C إلى 1 على 1 مع E. وحنا نفس الشيء نقلبو على R2 هي هاديك عطينا F قلبو على R2 اوتوماتيكمون F اش غتساوي F غتساوي كنديرو جوج أطراف كيساوي جوج أطراف وسطين دونك F R2 C إلى 1 على 1 مع E صافي باش نجيب دابا R سهلة R2 كتساوي 1 على F C إلى 1 على 1 مع E نلقاو كتساوي بالنسبة للتحويل العددي نلقاو على F على 500 C قيمة نيجاتيف 0 فاش ناقص 6 فإلى ندير 1 على 1 مع N يعطينا 0.6 نحسب القاس R2 كتساوي 22 كيلو أوم. السؤال الثاني بالنسبة للسؤال الثالث اللي هو C calculer les valeurs limites de R2 et F شحال القيمة مينيموم والماكسيموم ديال R2 ديال الفريكونس باش هاد لي جيت هدا يبقى كيأوسيلي نبداو R2 شنو نقول لك العلاقة بأن R2 كتساوي 1 على شنو في الدرجة أنا نعرف كون عندنا واحد الطونسيون هنا الطونسيون في ملي كيوصل الطونسيون في يعني كاين في لونطري ديال الليميتور في بي كيولي ديك الساعة أنا عندي كورو إي بي تيولي ديك الساعة هاد لو جي ديالها بلاصة دونك كيولي عاوتاني كتوصل الطونسيون في بي دونك لا طونسيون في بي لا كورو إي بي كيولي ديك الساعة كيولي لو جي ديالها مبلوكي نرجع للسؤال ديالنا إلا كالكيلي لي فالور ليميت تي R2 إلى F شنو كنطاج بأن R2 شنو كتساوي شنو كتساوي R2 ماكسيموم كناخدو طونسيون اللي عندنا في بي بي ونفس الشكل معندناش في بي بي عندنا في زد نقيس في بي كورون الصغير حيت عندنا R ماكس ناخد كورون الصغير حيت ديجا قلنا بأن الوضع إيكال R فوا إي إلا كانت R ماكسيموم يكون إي مينيموم والعكس صحيح إلا كانت R طالعة كان الكورون هابط كان الكورون هابط
résultat مصطلح شي ميزان صافي نديرو التعويض العادي ديالنا دونك في زد درنا في زد ديجا درنا هي نشاط ناقص في بي حسبنا القيمة فيها 7.4 حسبنا ديجا في زد هي في بي هي 7.9 sur IP. IP voilà, 0,01. Donc on va faire un 10 à la puissance moins 6. Alors un peu. طاقة تساوي 5.25 ميجا أم. بالنسبة ل R2 مينيموم شو تساوي R2 مينيموم نص الحلقة إذا نطلق دابا خدينا في زد خدمنا الفي بي و الإي بي دابا نخدمو في في و إي في طونسيون دوبالي كورون دوبالي في زد بلوس في في هنا 0.8 إي في شحال إي في 5 ميجا 10 على بويسونس موان 3 هنايا لقيناها كتساوي جوج قاسينا جوج كيلو هذا هو السؤال سي اللي واحدة بارتي بنا باقي جوج تسالي من السؤال اللي هو نحسبو لا فريكونس دونك تحسب في R2 ماكس تحسب في R2 مينيموم دونك R ماكس 5 ميجا كبر من 2.2 كون لقينا العكس يعني كنا غالطين بشي حاجة تحتها دابا غادي نشوفو الفريكونس كنعرفو بأن تي ديجا صحنا في السؤال الأولاني تي إيكالا R سي إلى 1 على 1 موان وهاد تي هو كتسمى بيريود دو سيلاسيون R كلاس معروفة اللي شكون كونجاتور إلى الرابور انترانسيك قلنا قبيلة بأن F égale à sur D donc on va نوجد العلاقة اللي عندي F égale 1 sur R C إلى 1 على 1 N très bien donc هنا العلاقة هادي فين كنقول الجواب ديالي إلا بغيت F ماكسيموم كي غتكون R اوتوماتيكمون غتكون R مينيموم نفس العلاقة عاوتاني إلا بغيت F مينيموم خاص تكون R ماكسيموم خاص كتغير مكيتبدلش واحد واحد ناقص R مكيتبدلش نذكرو دابا التعويض العددي اللي هادي واحد هاهي واحد نيت وعندنا R مينيموم شحال في R مينيموم حسبناها قبيله 2.2 هادي 2.2 3 سي عطينا معطيات 0.1 فوق 0.1 10 ناقص 6 في إي ديال 1 على 1 موان ان اللي ديجا عندنا هي 0.6 شحال تساوي هادي ديجا حسبناها باش منضيعش الوقت ميكونش الفيديو هكا طويل نتوما ممكن تقلب الحساب واش فيه حل دونك الطاقة تساوي 4960 بالنسبة لإف مينيموم نفس الحاجة واش غادي نبدل غادي نبدل غير الإف مينيموم بهاد الإف ماكسيموم حيت دابا أنا باغي الإف مينيموم صافي 1 على إر ماكسيموم 5.125 6 سي 0.1 في 10 ناقص 6 إلى 1 على 1 ناقص 0.6 لقينا كتساوي إلا حسبتها فاش نحل إف مينيموم هي 2.13 كنظن بأن هاد التمرين حسبنا إف مينيموم إف ماكسيموم اللي خاصنا نعقلو عليه إلا بغيت نحسب الإف مينيموم خاصنا نستعمل إر ماكسيموم بغيت نحسب الإف ماكسيموم نكتب R مينيموم بلاص البيريود دو سيلاسيون R سي إلى 1 على 1 ناقص 1 اللي جات فيها 11
وأثناء كتساوي ان سي دي كنرجع على آخر باش نحاول الاف ديالنا. الثاني اللي بغيت نحسب ار دو ماكس ار دونك اون جينيرال كنحسب ار ماكس ار مين، يعني كندير هاد الريزونس هادي اللي هاد الكوندونساتور كيخصني نخدم بالطونسيون اللي عندك في الشكل هنا. نورمال كنت عندي هنا البي بي كنخدمش بيها، مي عطيني طونسيون دونطخي ديال هاد الويجيتي اللي فهاد الشكل هو هاد الزعما، دونك نخدم في الكيو تاني معنديش مشكل صافي. دونك في زيد نقيت بغيت الماكس، دونك خصني نخدم بكورون مينيموم، نقيت في بي على كورون مينيموم اللي هو اي بي، حيت اي بي صغار اي بي كيما كتشوفو على هاد الشكل. وبغيت نحسب الار دو مينيموم خصني في زيد نقيت في بي على كورون اي بي و كورون ماكس. كل ما كانت ار دو مين تكون كورون ماكس، هي اللي شنو نقولها في القانون يبقى ار فوا اي، كانت ار ماكس تكون اي مين، كانت اي مينيموم اي ماكس تكون ار مينيموم. هادشي اللي كاين. كنحاول